بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا البنات في فيديو جديد. اليوم جيت وجبت لكم وصفة الرفيس النيلي، وصفة سهلة بمقادير متواجدة في كل بيت وبنينة. خليكم تشوفوا ونروحوا للوصفة. بسم الله. وهنا البنات درت 3 كيلات سميد رطب. السميد يكون النوعية الجيدة. درت 3 كيلات سميد رطب مع نص ملعقة أكل تاع ملح، نص مغرف اللي ناكلو بيها ملح. كيما راكم تشوفوا البنات، ها هي وين مشيتها. ونزيدو الكيلة اللي درنا بيها السميد نزيدو بيها الزيت، ومن احسن ما نديروش الزيت كامل، نديرو نص زبدة ونص زيت او نص زيت ونص سمن كيما تحبي. ونبدا البنات نلم فيها، ما نبداوش نعجنوا، نلمو هكا بيدينا. انا راني نصور بيد ونلم بيد على بها، ما قدرتش نوري لكم. نبداو نمشوا عفوا نلمو فيها. ومن بعد البنات نزيدو بنفس اللي كينا به، نزيدو به الماء. درنا كيلة تاع ماء، وانتي ديري بالعقل وشوفي لا تحتاجي. هنا مانيش نعجن، راني غلم فيها كما راكم تشوفوا البنات. هنايا ولات عندي عجينه تتماسك وشاده روحها. هنا واش نروح ندير، نغطيها ونخليها على جهه. هنا عندي حوالي رطل نتاع تمر، عندي واحد رطل تاع تمر مقشر. انا كذبش عليكم، هنا لقيتي ما مقشراتو منقياتو، شنو مقشراتو، عفوا منقياتو مخبياتو. رحت فورتو وبديت نعجن في الخبزه تاوعي. هنا درتها خبزه، ودوك نوريكم طريقه باش تجيكم سهله. اللي ما يقدروش يرفدوها ويقول لك تتفتت لي، نوريك الطريقه كيفاش ديريها وتجيك سهله. كيما وريت لكم التمر تاعي راهي فور باش يجيني يساعدني في الخدمه. والخبزه هذيك الاولى راها طيب، وهذه الخبزه الثانيه درتها هنا باش تجيكم سهله وترفدوها البنات. ومن بعد البنات واش ديروا، حنا قطعوها كيما لي طرونش تاع البيتزا باش تجيكم سهله كيما حبيتو. مش لازم مربعات، المهم ديروها بالطرونش. اللي ما يقدروش يرفدوا ديريه بالطرونش ورفدي وحطي. هنا التمر تاعي راني فورته ونحيته على جهه، راه مازال سخون. شوفوا كيفاه ولا زبده. هنا واش ديروا، نبدا نقطع في هذا الخبزه تاعي باش تعاونني وتجيني سهله. وهنا البنات الخبزه الاولى راهي طابت، حطيتها فوق هذاك التمر ونبدا نعجن فيها بيديا. راهي طابت، شوفوا تمسيها تتفتت، راهي سخونه هنايا. وهنا راني حطيت هذوك لي طرونش درتهم يطيبوا جاوني ساهلين. وهذا هو التمر البنات، راني نوري لكم. تحبي تفتيه بيدك، وكاين اللي ما تحملش سخانه، شوفوا غير ديري له هكا يبدا يتفتت. دوك نوريكم واش ديروا اللي ما يحملوش سخانه. هنا ذوبت نص الكميه تاع زيت مع نص زبده، حوالي 2 مغارف كبار زبده مع 2 مغارف زيت، وإلا حسيتي روحك تحتاجي زيدي. وهذيك الملعقه تاع العكري ماشي حار باش يجي اللون تاعو زين. هنا راكم تشوفوا فتتو، بديت نعجن فيه مع التمر. شتو كيفاه ولا، بصح راه مازال ناقص هذا الفطير، ولا كل واحد واش يقول له، فطير خساس والله ما على بالي، كل واحد واش يقول له. وبديت ندير عليهم الزبده. وهنا هذه الخبزه الثالثه قطعتها، وهنا كل ما طيب وحده نحطها ونبدا نعجن. هذه الطريقه اللي راح تجيكم سهله. ابداو اضربوا فيها بالحلال، شوف تبدا تتفتت بكل سهوله. وماذا بكم وهو سخون، الفطير تاعكم لازم يكون سخون. وبدا يضربي فيها وعجني. وهنا كما راكم تشوفوا كل دقيقه نصور لكم راني نطيب في الكميه اللي قعدت لي ونعجن. هنا بابا مسكين قلت له جيب لي الزبده، ومن بعد راح قلت وقيلا نساني يا اخي، قال لي هاكي هاكي. ربي يحفظه، ادعي له ربي يحفظه، ادعوا له عفوا ويطول في عمره. وهنا هاني كملت، تبقاي تعجني وتديري في الزبده والنتيجه روعه. انا عن نفسي نموت عليه. الرفيس النايلي روعه، مع انه عندنا كاين ناس بزاف يديروه خير من هذا.
الوصفه الحقيقيه راه يجي خير من هذا. بصح الصاباني سلكتها الحمد لله، جبنين، جربوه. وما تنساوش اذا عجبكم الفيديو خلوا لي لايك وتعليقاتكم الجميله. وفي اخر الفيديو نقول الكامل البنات اللي دخلوا جدد نقول لكم مرحبا بكم خواتاتي، نورتوني. الله ينور وجوهكم وطريقكم وحياتكم. والبنات اللي ديما حاضرين ومن بكري بداو معايا، ربي يحفظكم حبيباتي ويفرحكم ويعطيكم كاع واش راكم متمنيين ان شاء الله. ايا نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في رواحكم، مع السلامه.